جاتك bizarre؟ ما فهمتش. حنا شا عندنا نساء à part نهضروا في بعضانا؟ انت ما جيتيش، باينة بلي غادي نهضروا فيك. غدوه انا ما نجيش تهضروا فيا وهي رايحه. والله العظيم thérapie يا اختي. حنا هكا نسا نريحو كي نهضروا في بعضانا. نموتو، انا نموت، انا j'adore نهضر في الغاشي كيما انتي. غدوه انا ماكوش تقطعيني وهي رايحه. ما فهمتش علاش جاتك bizarre اليوم، بانت لك باللي تبدلت من بكري كيما هاك. قاي قالت لك على هضرت، سمعت بلي وانا نهضر فيك، واه وانا نهضر فيك، وغدوه انت تاني تهضري فيا، وكاع نهضروا في بعضانا. حنا كاع ما نتراحموش، مريضه هادي. ومن بعد normal نتلاقوا ونتباوسوا شغل ما كان والو. هذيك في ظهرك ما تنعدش، المهم في وجهك دايرين لك القدر، normal كاع ما تتشوكيش. جاتك زعما انت كيفيا، شكون كيفك؟ راني هضرت فيك، راني فوت بك قاعده، شكون كيفك؟ ويلا ضرك قلبك وبغيتيني نطلع لك ال moral، لا لا بغيت نطلع.